الناس يطلبون الفرج ويدعون من أجل الفرج ويشكون من تأخر الفرج، لكن كثيرا منهم لا يعرف أن من أعظم ما يعين العبد على انتظار الفرج شيء داخلي اسمه القناعة. كثيرون يظنون أن القناعة معناها أن تقبل بالقليل وتسكت، أو أن تكف عن الطموح، أو أن تتوقف عن الدعاء والسعي، لكن العلماء يقولون شيئا مختلفا تماما. القناعة ليست ضعفا، بل هي اطمئنان القلب بقضاء الله، ومع استمرار العمل والسعي والدعاء هي أن تسعى بجوارحك وقلبك مستريح في كنف الله، أن تطلب بيدك وتتوكل بقلبك. هذا هو الفرق بين من يحمل هموم رزقه كل ليلة حتى ينام، وبين من يضعها أمام ربه ثم يغمض عينيه مطمئنا. وقد أخبرنا الله سبحانه في كتابه العزيز بوعد لا يخلف أبدا. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. تأمل هذه الآية جيدا، لم يقل من يعمل أكثر، ولم يقل من يخطط أفضل، بل قال من يتق الله. والرضا بقضاء الله من أعظم ثمار التقوى، فالعبد حين يؤمن أن ما فاته لم يكن ليصيبه، وما أصابه لم يكن ليفوته، يعيش معنى التقوى حقا، وعندها يأتيه المخرج والفرج من حيث لا يتوقع. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يختصر لنا هذا المعنى كله في جملة واحدة، فقال: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. الفلاح ليس في كثرة ما تملك، بل في رضا قلبك بما أعطاك الله. وحتى لا تظن أن هذا الكلام مجرد نظرية جميلة، دعني أحدثك عن رجل عاش هذه المعادلة بكل تفاصيلها. هو أبو هريرة رضي الله عنه، ذلك الصحابي الجليل الذي قدم المدينة فقيرا غريبا لا مال له ولا أهل، وكان يمر عليه اليوم واليومان لا يجد ما يأكل، حتى كان يربط الحجر على بطنه من شدة الجوع، ويغمى عليه في المسجد من الضعف، فيظن الناس أن به صرعى، ومع ذلك لم تجد في لسانه شكوى، ولم تجد في قلبه سخطا، بل كان ملازما لرسول الله صلى الله عليه وسلم، صابرا محتسبا قانعا بما في يده. وكان يقول عن نفسه: كنت ألصق بطني بالحصباء من الجوع، وأستقرئ الرجل الآية من كتاب الله، ما بي جهل بها إلا لينقلب بي فيطعمني. فماذا كان ثمرة صبره واحتسابه وملازمته لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فتح الله عليه من العلم والحفظ ما لم يفتح لغيره. غدا أكثر الصحابة رواية لأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبقي علمه حيا يتلى ويدرس إلى يوم القيامة. فالفرج جاء، لكن من حيث لم يحتسب. ربما أنت الآن في لحظة تعبت فيها من الانتظار، وبدأ صوت خفي في داخلك يقول: لماذا غيري ينال ولا أنال؟ لماذا أدعو ولا يجاب لي؟ لماذا أجتهد ولا يتغير شيء؟ وأقول لك أن هذه الأسئلة نفسها قد تكون هي الجدار الذي يحول بينك وبين الطمأنينة، لأن القلب حين يمتلئ بالمقارنة والتذمر لا يبقى فيه مكان للرضا والشكر. والشكر هو الباب الذي قال الله عنه: لئن شكرتم لأزيدنكم، وعد إلهي لا يتخلف أبدا. القناعة لا تأتي من فراغ، ولا تفرض على قلب بقوة، بل تزرع
كما تزرع البذرة. أولاً، في كل صباح قبل أن تفكر فيما تفتقده اذكر 3 أشياء تملكها، 3 فقط، وستدهشك كثرة ما نسيت أن تشكر عليه. ثانياً، حين تجد نفسك تقارن حالك بغيرك تذكر أنك لا ترى إلا ظاهر حياتهم، ولو رأيت ما يحملون في صدورهم لشكرت الله على ما بك. ثالثاً، قل كل يوم بقلب حاضر: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، واخلف علي كل غائبة خير. جملة واحدة تعيد قلبك إلى ربه وتذكره أن البركة ليست في الكثرة بل في القناعة. ربما تظن اليوم أن الفرج يعني مالا أكثر، أو وظيفة أفضل، أو بابا مغلقا يفتح، لكن ماذا لو كان أول الفرج أن يملأ الله قلبك رضا؟ لأن القلب إذا رضي هدأ، وإذا هدأ أبصر نعم الله، وإذا أبصر نعم الله شكر، وإذا شكر زاده الله. هكذا تبدأ الحكاية. فالفرج لا يبدأ دائما بتغير الظروف، بل كثيرا ما يبدأ بتغير القلب. فإذا تأخر الفرج فلا تظن أن الله حرمك، وإذا ضاق بك الطريق فلا تظن أن الله تركك، ولعل الله يدخر لك من الخير ما هو أعظم مما تتوقع في وقت لا تعلمه الآن. فاطمئن، فما دام الله يدبر أمرك فإن الفرج آت في وقته، وما عليك إلا أن تسعى وترضى وتنتظر وعد الله. فالقناعة ليست نهاية الطريق، بل كثيرا ما تكون بداية الفرج.